لا إله إلا الله المتوحد في الجلال، لا إله إلا الله المتوحد في الجلال، بكمال الجمال، بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تدبيرا وتقديرا، المتعالي بمجده ونعمته، المتعالي بمجده وعظمته، خضعت لعظمته الرقاب، ذلت لجبروته الصعاب، لانت لقدرته الشدائد الصلاب، غافر الذنب، قابل التوب، شديد العقاب، شديد العقاب، ذو الطول لا إله إلا هو، عليه توكلنا وإليه متاب. صدق من حسبنا به كفيلا، صدق الهادي إليه سبيلا، صدق من اتخذناه وكيلا، صدق الله ومن أصدق من الله قيلا. ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا من الشاهدين، ولما أوجب علينا وألزم غير جاحدين، والحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله، سبح قدوس رب الملائكة والروح، سبحان من لا يتعاظمه ذنب أن يغفره ولا حاجة أن يعطيها، سبحان من وثقت بعفوه هفوات المذنبين فوسعها، سبحان مقيل عثرات المذنبين، سبحان قابل توبة التائبين، سبحان من تعطف بالعز وقال به، سبحان من لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي العز الذي لا يرام، سبحان ذي العز الذي لا يرام، سبحان ذي الملك الذي لا يضام، سبحان الحي القيوم الذي لا ينام، سبحان الملك القدوس السلام، سبحانك من إله حليم، سبحانك من إله حليم، حيث أمهلتنا وسترتنا حين عصيناك، سبحانك من إله حليم، حيث أمهلتنا وسترت علينا حين عصيناك، وطربت منا حين ابتهلنا إليك ودعناك، فما أحلمك على من عصاك، وما أقربك ممن دعاك، أرأفك على من أملك. اللهم إنا عبيدك، بنو عبيدك، بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاءك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا، وسائقنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا به الحلل، وأسكننا به الظلل، وأسبغ علينا به النعم، وادفع به عنا النقم، واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين، واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين، وعند النعماء من الشاكرين، وعند البلاء من الصابرين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعله لقلوبنا ضياء، ولأبصارنا جلاء، ولأسقامنا دواء، ولذنوبنا ممحصا، وعن النار مخلصا. اللهم اجعله لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر أنيسا،
على الصراط نورا وثبت فيه أقدامنا يوم تزل الأقدام. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت. أستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. ربنا رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا. اللهم إنا نعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلنا. أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي هي معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجبر كسرهم وتول أمرهم وكفر عنهم سيئاتهم وارفع من درجاتهم وارحمهم كما ربونا صغارا. ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم احسن خاتمتهم. اللهم احسن خاتمتهم. اللهم اغفر لمن مات منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية فلنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وأدخلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم قلهم مضيق اللحود ومراجي الدود إلى جنات الخدود في سدر مخضود وطلح مردود. يا عزيز يا غفور يا ودود. اللهم انزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلهم في بطون الحاد مطمئنين وبجودك وفضلك سابقين وإلى أعلى درجاتك بالغين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا كاسي العظام لحما بعد الموت. اللهم يا رحمن يا رحيم يا واسع المغفرة ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق الأرضين ودرج. الحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا إذا وارانا التراب ودنا الرحيم وأزف التحويل وضاق النفس وغسل لنا أهلنا وعلى أكتافهم حملونا. اللهم فلقنا الجواب. اللهم لقنا الجواب.
قبورنا روضة من رياض الجنة، اللهم لا تجعلها حفرة من حفر النار، اللهم افسح لنا في القبور، اللهم ارحمنا حين يدرس قبرنا وينسى اسمنا، اللهم فاجعلها روضة من رياض الجنة، افسح لنا مد البصر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يبشر بروح وريحان ورب راض غير غضبان برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار، لا تواري منه سماء سماء والأرض أرضا ولا جبل ما في وعره ولا بحر ما في قعره، تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقه ولا تسبح، إنه كان حليما غفورا وجوه أعظم الوجوه كمل حسنا ونورا، نور على نور، نور السماوات والأرض، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، لم يكن يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، والله أكبر كبيرا، والله أكبر كبيرا، الرحمن أسأل به خبيرا، الحي الذي لا يموت فكفى به بذنوب عباده خبيرا، الأنبياء من خشيته مشفقون، له ما في السماوات والأرض كل له قانتون، بديع السماوات والأرض لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، اللهم إنك ترى مكاننا وتسمع كلامنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، تعلم ما تخفي الصدور، تعلم ما تخفي الصدور، اللهم يا رحمن، اللهم يا رحمن يا رحيم، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين، اللهم احشرنا في زمرة نبيك، اللهم احشرنا في زمرة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأوردنا من حوضه، واجعلنا ممن يرد حوضه، واسقنا شربه لا نظمأ بعدها أبدا، اللهم اجمعنا بنبيك نبي الرحمة، اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم، وارزقنا لذة النظر إلى وجه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ارزقنا الجلوس بين يديه، اللهم ارزقنا الجلوس بين يديه وبتقبيل يديه برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم أبرم لهذه الأمة أم رشد يعز فيه أهل الطاعة ويذل فيه أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا سميع الدعاء، اللهم اجمع قلوب علمائنا ودعاتنا، اللهم لم شملهم ووحد صفهم وألف بين قلوبهم وقهم شر الحسد والبغض والرياء والنفاق وكتم الحق، اللهم أعز بهم دينك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلهم يستعون بكلمة الحق لا يخافون في الله لومة لائم برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم أصلح شباب المسلمين واجعلهم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، اللهم ردهم إليك ردا جميلا، اللهم ردهم إليك ردا جميلا، واجعلهم قرة عين لمن يرجوهم،
اللهم احفظ نساءنا من التبرج والسفور، واجعلهن عفيفات صالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. اللهم من اراد تبرج النساء وسفورهن فاهتك استاره وافضح اسراره، واجعلهن من خلفه عبره وايه يا ذا الجلال والاكرام. اللهم عليك بالعلمانيين في بلادنا وفي كل مكان، احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغاد منهم احدا يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والاكرام. اللهم انا نسالك في هذه الساعه المباركه وانت اهل الاجابه، فاهل انت ان تعبد واهل انت ان تحمد، فسبحانك يا من يجيب دعاء المضطرين، فسبحانك يا من يجيب دعاء المضطرين، يا من يقول ادعوني استجب لكم. اللهم ها نحن ندعوك ونبتهل اليك ونرجوك، اللهم فاعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين، اللهم ارفع علم الجهاد، اللهم ارفع علم الجهاد، واقمع اهل الزيغ والفساد والعناد، وانشر رحمتك على العباد. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، فوق كل ارض وتحت كل سماء. اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في الشيشان، اللهم انصرهم في افغانستان، اللهم انصرهم في كشمير وفي الفلبين وفي كل مكان. اللهم اربط على قلوبهم وسدد سهامهم، اللهم داوي جرحاهم وشاف مرضاهم وعاف مبتلاهم، اللهم اطعم جائعهم واكس عاريهم واحمل حافيهم، اللهم ارحم ضعفهم وقلة حيلتهم وخوانهم على الناس، انت رب المستضعفين، الى من ثكلهم؟ الى عدو يتجهمهم ام الى قريب ملكته امرهم؟ ان لم يكن منك عليهم غضب فلا يبالون، ولكن عافيتك اوسع لهم. اللهم فعافهم يا رحمن يا رحيم، اللهم عافهم يا رحمن يا رحيم، اللهم ارحم شيوخهم ونساءهم واطفالهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم وتول امرهم واجبر كسرهم. اللهم ارحم الماسورين في كوبا، اللهم ارحم الماسورين في كوبا، اللهم انزل عليهم في هذه الساعه رحمتك، اللهم انزل عليهم في هذه الساعه رحمتك، اللهم فك اسرهم، اللهم فك اسرهم، اللهم فك اسرهم وردهم من اهليهم سالمين غانمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم وفق قادة الجهاد لرضاك، اللهم وفق قادة الجهاد لرضاك، اللهم اجمع كلمتهم، اللهم اجمع كلمتهم واجعلهم يدا واحدة على الملحدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا شديد البطش، يا من هو عزيز ذو انتقام، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من يقول للشيء كن فيكون، يا قاسم الجبابرة ويا مذل الأكابرة، يا من عز وارتفع وذل كل شيء له وقضى. اللهم اشد وطأتك على اليهود والنصارى، اللهم اشد وطأتك على اليهود والنصارى، اللهم اشد وطأتك على الشيوعيين، اللهم اشد وطأتك على أمريكا، اللهم اشد وطأتك على أمريكا وعلى روسيا وعلى جميع دول الغرب الكافرة. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم، اللهم سلط عليهم الزلازل والبراكين، اللهم اقذف الرعب في قلوبهم، اللهم عليك بشارون، اللهم عليك بشارون، اللهم عليك ببوش، اللهم عليك ببوش، اللهم اشد وطأتك عليهم وانتقم منهم وارنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم انصر المجاهدين عليهم، اللهم انصر قادة المجاهدين عليهم، اللهم انصر المجاهدين عليهم، اللهم انصر الافغان عليهم يا ذا الجلال والاكرام. اللهم ارعبهم في قعر بيوتهم، اللهم فجر بهم بيوتهم ودباباتهم، اللهم اغرب باخراتهم وفجر بهم طائراتهم يا ذا الجلال والاكرام. اللهم ارسل عليهم يدا حاصده تشفي بها صدورنا
وتذهب به وتذهب بها غيظ قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أوقف زحفهم وردهم خائبين، اللهم أوقف زحفهم وردهم خائبين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ أهل السنة في العراق، اللهم احفظهم من كيد الكائدين وخيانة الخائنين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، أحق من ذكر وأحق من عبد وأجود من سئل وأوسع من أعطى وأرأف من ملك. أنت الملك الذي لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر وتكشف الضر وتقبل التوبة. يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين للرحمة، يا من عز وارتفع وذل كل شيء له وخضع، يا سامع كل شكوى ويا رافع كل بلوى ويا منقذ الغطى. أنت أقرب قريب، كنت بين النفوس وأخذت بالنواصي والأقدام. القلوب لك مخفية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت. والأمر أمرك والحكم حكمك، وأنت الله لا إله إلا أنت. كل شيء هالك إلا وجهك، كل شيء هالك إلا وجهك. لك الأمر كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. اللهم يا إلهنا، من نقصد وأنت المقصود، ومن نرجو وأنت أهل الكرم والجود. اللهم نحن ونفنا مطايانا بدابك ولذنا بجنابك. اللهم فاكتبنا من أحبابك. اللهم لا تطردنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. نتوسل إليك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت. نتوسل إليك بأنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أقرب حفيظ وأدنى شهيد، فررت القسم وأسبغت النعم ودفعت النقم وغفرت الزلل وسترت الخلل. سبحانك من إله تجيب سؤالا وتبلغ آمالا. الحليم الذي لا يعجل، الكريم الذي لا يبخل. اللهم إنا ندعوك دعاء المسكين ونبتهل إليك ابتهال الخائف الذليل. فمن الذي دعاك فحرمته؟ ومن الذي استهداك فأضللته؟ ومن الذي توكل عليك فأسلمته؟ اللهم إنا ندعوك دعاء من ذلت لك رقبته ورغم لك أنفه وفاضت لك عينه وخشعت لك جوارحه. اللهم اجعلنا في هذا الشهر من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا من هذا، اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه ودعاءه وقراءته للقرآن وأسعدته بطاعتك، أسعدت لما أمامه. اللهم اجعلنا في هذا الشهر من المقبولين. اللهم اكتب لنا فيه رضوانك والعتق من نيرانك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان في سابق علمك أن تجمعنا في مثله فبارك لنا فيه. وإن قضيت بقطع آجالنا وما يحول بيننا وبينه فأسمر الرحمة على ماضينا وأحسن الخلافة على باقينا. وعمنا جميعا برحمتك التي وسعت كل شيء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فلا تجعل حظنا من صيام من الجوع والعطش ولا من غنى من السهر والتعب. واجعل أعمالنا خالصة لوجهك مقبولة عندك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم
فغفرت وفعف عنا، اللهم لا تجعلنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا داعية إلى سبيلك إلا ثبتته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا مأسورا من المجاهدين إلا فككت أسره، ولا مسحورا إلا فككت جبره، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فك سحر المسحورين، وألبسهم لباس الصحة والعافية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم هذا دعاؤنا، وأنت رجاؤنا، وأنت حسبنا، ونعم الوكيل، فنعم المولى ونعم النصير. اللهم فتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على